السلام لاباس عليكم هانيين مرحبا بكم مره جديده في القناه ديالي. كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم بعض الاخطاء اللي كنرتكبوها في حق نفوسنا. غادي نحاولوا نعالجوا هذا الموضوع ان شاء الله. اول حاجه كنرتكبوها في حق نفوسنا هي اننا كنبقاو نتحدثوا على نفوسنا بطريقه سلبيه. ملي كتبقى تذكر العيوب ديالك ولا السلبيات ديالك ولا كتبقى تتكلم على نفسك بطريقه سلبيه فاوتوماتيكمون عقل الباطن فهي بطبيعه الانسان على اننا دائما كنتذكروا الاشياء السلبيه في الحياه ديالنا، ولهذا فإن عقل الباطن كيتذكر جميع الأشياء السلبية كيحاول يذكرك غير بالأشياء اللي هما سلبيين. فلهذا كنصحكم على أنكم تنقصوا من أنكم دائما تأتاكيو نفوسكم، دائما تظهروا العيوب ديالكم ودائما تدويو على نفوسكم بطريقة سلبية، لأن في هذه الحالة هذه اوتوماتيكمون مع الوقت كتبقاو تذكروا نفوسكم غير بالأشياء السلبية، كتبداو تفقدوا الثقة في النفس، كتبداو تفقدوا أنكم بحال باغ اكزومبل كتكون باغي دير شي خدمه كتبقى تقول لنفسك لا ما غاديش ننجح فيها، ولا كتكون زدتي في الوزن كتبغي تنقص في الوزن كتبقاي تقولي ما غاديش ننجح وما غاديش نقص في الوزن. فهذه طريقه سلبيه. كتبقاو دائما تشوفوا غير الجهه الفارغه من الكاس، ما كتشوفوش الجهه العامره ديال الكاس. لهذا خاصكم دائما تحاولوا تشوفوا الجانب الايجابي وتشوفوا الجانب العامر ديال الكاس، لهذا باش ما تبقاوش تضروا نفوسكم. فإلا بقيتوا كتفكروا بطريقه سلبيه اوتوماتيكمون الدماغ ديالكم كيولف انكم تفكروا بطريقه سلبيه، كيخليكم تشوفوا جميع الامور انها سلبيه، وكيخليكم تشوفوا ان كل شيء سلبي وان الحياه غادا هكا وانتم مثلا غاديين معاها. لا بالعكس، دائما الانسان يشوف ان الحياه غادا طالعه، الانسان كيتقدم وكيزيد القدام وحتى شي حاجه مستحيله. اي حاجه ماشي مستحيله وكل شيء ممكن، tout est possible même le meilleur. اي حاجه يمكن ديروها، فقط خاصكم تثقوا في نفوسكم وتبعدوا على الجانب السلبي في الحياه ديالكم، وتبعدوا على كل حاجه كتاتاكيكم ولا كتجركم للجهه السلبيه او التحيز السلبي. فالتحيز السلبي هو اللي كيخليكم انكم تعيشوا في واحد الدوامه ما كتقدوش تخرجوا منها. هذيك الدوامه هي عباره على واحد الحلقه مفرغه كتبقى تبين لكم على انكم غاديين في تاخر. انتم واخا كتكونوا كتطوروا ولكن بالنسبه لكم انتم غاديين كتراجعوا، لانكم كتشوفوا داكشي اللي كديروا كله بطريقه عكسيه، ولا كتشوفوا اي حاجه درتوها بطريقه سلبيه. اي عمل قمتوا به ولا اي حاجه درتوها كتبان لكم نتوما بطريقه المعكوسه، ولا كتبان لكم على انكم ما درتوهاش مزيان. لا، دائما شوفوا الجانب الايجابي في اي حاجه، ولا في اي حاجه كنتو باغيين ديروها وما صدقاتش مزيان شوفوا الجانب الايجابي ديالها، ما تشوفوش الجانب السلبي ديالها. وعودوا الدماغ ديالكم يكونوا كتهضروا مع نفوسكم وتكونوا تكونوا كتناقشوا الافكار ديالكم مع نفوسكم. كلنا كنجلسوا مع نفوسنا كنبقاو نناقشوا الافكار ديالنا في الداخل ديال الدماغ ديالنا. حاولوا تناقشوا هذيك الامور وحاولوا تشوفوا هذيك الامور بطريقه ايجابيه وتبعدوا على كل ما هو سلبي، لانه غيضر نفوسكم وغادي يخليكم دائما تراجعوا في المردود ديالكم. ثاني حاجه واكبر خطا كنطيحوا فيه اللي هو فخ المقارنه بالاخرين. خاصكم تعرفوا على ان حنايا ناس مختلفين وتامنوا بالاختلاف. الاختلاف كيبدا منا حنا والاخرين، تختلفوا بطريقه العيش، طريقه التفكير، طريقه ممارسه الحياه. فما يمكنش حنا كاملين نعيشوا نفس الحياه، ما يمكنش حنا كاملين نشوفوا نفس الرؤيه، وما يمكنش تكون عندنا نفس الاقدار، وما يمكنش يكون عندنا نفس طريقه ديال الحياه. الله ما خلقنا مفرقين الا باش نكون عندنا كل واحد الكاركتير ديالو، كل واحد الحياه ديالو، كل واحد الرزق ديالو في الحياه، كل واحد الحاجه اللي يقدر يعيش بها ويتمتع منها. ماشي كنا كنقدو نتمتعوا بنفس الحاجه ولا كنا كنستمتعوا بنفس الحاجه ولا تعجبنا نفس الحاجه. فلهذا خصكم تامنوا بالاختلاف سواء في الاقدار، في الافكار، وفي طريقه الحياه، وفي طريقه التفكير. بحال هكا غادي تعرفوا على انكم ما تبقاوش تقارنوا نفوسكم بالغير. سورتو ان دابا بيان سور المقارنه ولات سهله، لان لي ريزو سوسيو زادوا كبروا هذا المشكل هذا باش كتقارنوا نفوسكم بالناس في لي ريزو سوسيو. ما كاينش شي واحد بارفي، ما كاينش انسان كامل، الكمال لله. ما كاينش واحد كيعيش لا في اون روز. دائما كل انسان في الحياه ديالو كاين سعاده، كاين فرح، وكاين الحزن، كاين المطبات، كاين الصعود وكاين النزول. كاين انسان كيتقدم وضروري كيرجع. ضروري الانسان ماشي كلنا كنعيشوا حياه
بارفيت، سينو غادي نكونوا كنعيشوا في الجنه بدون مشاكل بدون والو، سينو غادي نكونوا كنعيشوا في الجنه. دونك الفخ اللي كنطيحوا فيه هو اننا كنقارنوا نفوسنا بحياه الاخرين. ما كاينش شي انسان كيعيش حياه رائعه، حياه خاليه من المشاكل، حياه خاليه من الصعاب. دائما انسان وراء ديك الصوره اللي كتعطيكم ولا الصوره اللي كتوصل لكم ضروري كاينه واحد الحياه اخرى نتوما ما شفتوهاش. دونك من الاحسن ما تقارنوش نفوسكم بالاخرين، حاولوا انكم تجلسوا مع نفوسكم، تحطوا واحد الهدف قدامكم، شي حاجه اللي نتوما باغينها، ماشي بحال اللي دايرين كاع الناس، ماشي مثلا ماشي بالضروره كنا نكونوا اطباء وكنا نكونوا مهندسين ومحامين، لا، يمكن دير شي حاجه اللي نتوما كتعجبكم واللي نتوما كتجي مع الشخصيه ديالكم، هي اللي غادي تعطيو فيها وهي اللي غادي توصلوا فيها، وغادي يكون عندكم واحد الغوندمون كبير، واحد المردود كبير في الحياه ديالكم، ويمكن توصلوا فيها مزيان وغادي تبدعوا فيها وغادي تكونوا بلي كرياتيف، غادي تكونوا يعني ناس اللي عارفين ان هذيك الحاجه حيت كديروها بشغف وكديروها بحب فاكيد غادي توصلوا فيها. ما يمكنش ديروا بحال الاخرين، ما يمكنش اي مثلا شي حد باغ اكزومبل شي حد حل صالون، كنا نوضو نحلو صالون ما غاديش تنجحوا، هو غادي يقدر ينجح لانه هذاك الانسان دار شي حاجه كيبغيها وشي حاجه كيفهم فيها فاوتوماتيكمون غادي ينجح فيها. خاصكم تجلسوا مع نفوسكم وتشوفوا الحاجه اللي نتوما كتبغيو، يعني بغض النظر المجتمع ولا مثلا سوق الشغل اشنو كيتطلب، بالعكس جلسوا مع نفوسكم شوفوا نتوما اشنو كتبغيو، الحاجه اللي نتوما كترتاحوا فيها واللي حاسن على انكم عندكم شي حاجه لداخل ديالكم اللي غادي تخرجوها وغادي تستثمروها في ديك الحاجه اللي نتوما غادي تختاروا، وهذاك الميدان ولا هذاك الدومين اللي نتوما غادي تختاروا باش انفيستيو فيه الطاقه ديالكم باش تعطيو فيه وتوصلوا فيه. ولهذا حاولوا انكم تبعدوا على المقارنه نفوسكم بالاخرين، لان هذا واحد الفخ كطيحوا فيه وكتبقاو غاديين وكتغرقوا بحال طحتوا في واحد البير عميق، كتبقاو غاديين وكتغرقوا نفوسكم بنفوسكم بلا ما تحسوا، عوض فاش انكم تطوروا وتزيدوا لقدام فبالعكس كتبداو ترجعوا باللور، كتحسوا على انكم ما درتوش شي حاجه زوينه في حياتكم، كتحسوا على ان حياتكم ولات ممله وكيدخلكم الحزن والشعور بعدم القدره وعدم الاكتفاء بالذات. هذا شيء خطير وشي حاجه اللي كبيره كتدمروا بها النفس ديالكم. بالعكس كل واحد فينا عنده واحد الطاقه وعنده واحد يعني القدره ديال انكم توصلوا انكم ديروا شي حاجه اللي فريمون ايماجينير وشي حاجه اللي خارقه للعاده، ولكن غادي تعطيو فيها وغادي تبدعوا فيها. علاش؟ لانكم نتوما اللي اختاريتوها، وشي حاجه اللي كتشبه الشخصيه ديالكم، وشي حاجه اللي كتشبه الافكار ديالكم والقدرات ديالكم والطاقه ديالكم. فلهذا كنصحكم انكم تبتعدوا على فخ المقارنه بالغير، وتبتعدوا على انكم تبقاو تدخلوا دائما لي ريزو سوسيو وتقارنوا حياتكم مع حياه الاخرين. خاصكم تعرفوا على ان لي ريزو سوسيو ما كيبينوش الحقيقه، فبالعكس كيبينوا الحقيقه المزوره، كيبينوا واحد الحياه اللي ماشي كلشي عايشها، وهذوك الناس بيدهم ماشي عايشينهم، ويعني ماشي كلشي بارفي، وماشي كلشي يعني عنده حياه اللي خاليه من الاحزان وخاليه من يعني من المشاكل. ضروري غادي تلقاو الناس عندهم مشاكل، وضروري تلقاو الناس عندهم صعاب في الحياه ديالهم. ما تحكموش على الانسان من الفساد ديالو من الواجهه، فهذا شيء خاطئ. وما تحكموش على ان يعني داكشي اللي حقوه الاخرين فبالضروره نتوما خاصكم تحقوه، لا ماشي بالضروره. نتوما عندكم حياتكم وافكاركم، الطاقه ديالكم الاستيعابيه والطاقه اللي يمكن لكم تانفيستيوها في شي حاجه اللي نتوما كتبغيوها ولا غادي توصلوا فيها باذن الله وبالقدرات ديالكم. الا تقشوا في ريوسكم وحطيتوا الهدف قدامكم اكيد غادي توصلوا بداكشي اللي نتوما باغيين وداكشي اللي نتوما كتحلموا به. ضروري غادي توصلوا ليه طو او طا، غادي توصلوا لداكشي اللي نتوما كتحلموا به باذن الله. من بين الحوايج اللي حتى هما كيدمروا الشخصيه الانسان هو ان دائما كتنتقد النفس ديالك. مثلا كتلبسوا شي لبسه كتبقاو تقولوا لا ما جاتش معايا، شنو غادي يقولوا عليا الناس، شنو غتكون هضره الناس عليا. خاصكم تعرفوا على ان اول حاجه خاصكم ترضيو النفس ديالكم قبل من بعد الله سبحانه وتعالى والوالدين. خاصكم ترضيو النفس ديالكم، ما يمكنش تستناو من الاخرين يعطيوكم الراي ديالهم فيكم، ولا ما يمكنش تبقاو تنتقدوا نفوسكم على حساب الاخرين. فهذا ما يمكنش، انكم تدمروا النفس ديالكم وغادي تحاولوا تحبطوها. غادي تبقاو دائما يعني دائما تبغوا ديروا الحاجه تفكروا 1000 مره شنو غادي يقولوا الناس عليكم، ولا غادي تبقاو مثلا تفكروا وغتبقاو دائما واقفين في بلاصتكم. ما يمكنش تبقاو واقفين في بلاصتكم على حيت الناس غادي يقولوا مثلا هذاك الانسان فاشل، ولا هذاك الانسان ما مزيانش، ولا هذاك الانسان اللبس اللي لابس ما زوينش، وهذاك الانسان ولا هذاك
شوف ما يمكنش ترضيو الناس، خاصكم تعرفوا على ان ارضاء الناس غايه لا تدرك. خاصكم تعيشوا الحياه لنفوسكم، دائما ما تنتقدوش نفوسكم بطريقه قاصحه، ما تقسوش على نفوسكم، تحاولوا انكم تتعاملوا مع نفوسكم بايجابيه، حاولوا انكم تدعموا نفوسكم وتكبروا الاحلام ديالكم، تكبروا الثقه في النفس. ماشي الثقه في النفس اللي كتوصل للغرور طبعا، ان هذيك هي مضره، لا، الثقه في النفس اللي غتخليكم تفيقوا الصباح، يعني عندكم واحد العزم وواحد القوه انكم تحققوا اي حاجه كتمناوها، تخرجوا من الدار وانتم تايقين في نفوسكم، بغض النظر اشنو لابسين، بغض النظر اشنو عندكم، بغض النظر الشكل ديالكم كيفاش داير، بغض النظر نتوما كيفاش دايرين، سواء كنتي ابيض او اسود، شعرك رطب ولا شعرك ما رطبش، كنتي لابس مزيان ولا ماكنتيش لابس مزيان، فاكيد الناس غادي يهضروا فيك. ما يمكنش توقف الناس انهم يتكلموا في الاخرين. كاين الناس اللي عندهم هذاك مرض كيبقاو يتكلموا في الناس، دونك ما يمكنش تبقى تسمع الاخرين وتنتقد نفسك، فهذا غادي تحطم المعنويات ديالك، غادي تحطم الشعور بالطمانينه، وما غاديش تبقاو تقدوا ديروا اي حاجه، لان دائما عندكم واحد التفكير الداخل ديالكم كيحبسكم كيحبطكم، كيقول لكم على ان اي حاجه درتوها الناس غينتقدوها، وحتى انت غادي تنتقد نفسك، فبالدوره كتبقى واقف وكتفرج والحياه غاديه وانتم واقفين وكتفرجوا وما كتقدموش لقدام. علاش؟ حيت نتوما كتنتقدوا نفوسكم وكتخليو الناس حتى هما ينتقدوكم. لا، نوقف، نحاول نجيب طاقه ايجابيه لراسي، نحاول نشوف الاشياء الزوينه فيا، حتى الاشياء السلبيه نحاول نحولها الى اشياء ايجابيه، ونحاول نطور من نفسي، ما نحاولش نهائيا ننتقد نفسي. اي حاجه بغيت نديرها بعزم وقوه، نحاول انني نغير من نفسي. فوالا انا باغي ندير ديك الحاجه غادي نمشي نديرها، بوان بورت الناس شنو غادي يقولوا، ما نتسوقش، ما نديش في هضره الناس، ندير انني انا انسان صمك، ما كنسمعش ونحط الهدف ديالي قدامي، وما نخلي حتى شي واحد وما نسمح حتى شي واحد ينتقدني النقد الغير البناء طبعا، لان النقد البناء يكون بطريقه زوينه، بطريقه يعني جونتيمون بوليمون، يكون الانسان كيقول الطريقه باش انه غادي ينتقدك، كينتقد بطريقه اللي زوينه كيخليك انك تقبل داك النقد. ما تسمحوش للناس انهم ينتقدوكم بطريقه سلبيه ولا انهم ياتاكيكم، ما تخليوش هضره الناس تاثر فيكم، وحتى نتوما توقفوا قدام المرايه ما تخليوش انكم تنتقدوا نفوسكم باش ما تطيحوش من القدرات ديالكم ومن المعنويات ديالكم. ولهذا كنصحكم على انكم تشوفوا القدام، تحطوا هدف قدامكم وتوكلوا على الله، تقولوا بسم الله وتمشيو يعني تحققوا الاحلام ديالكم والاهداف ديالكم. من الاشياء اللي كيدمروا النفسي ديال الانسان وكيحطموا المعنويات ديالنا هي انك تدور راسك ولا كتونتوغي راسك بالناس السلبيين. خاصك تعرف على ان الا كنتم مصاحبين مع ناس سلبيين ولا في العائلات ديالكم دايرين بكم ناس سلبيين، فالناس السلبيين عندهم واحد القدره انهم يمتصوا الذكاء ديالك، وهذاك الذكاء كيتحول الى غباء، فبالتالي انكم ما كتبقاوش تخدموا الدماغ ديالكم بطريقه يعني معقوله، وما كتقدوش توظفوا الذكاء ديالكم في حاجه اللي هي في مصلحتكم، لان الناس السلبيين دائما كيكونوا كيمصوا الطاقه الايجابيه والذكاء ديالكم، وكيمتصوا يعني كيمتصوا الافكار ديالكم وكيحولوها الى طاقه سلبيه، وكيحولوكم الى انسان ما كيقدرش يفكر وكيكون انسان غير واعي، وكتحول الى انسان من انسان ذكي الى انسان غبي. في هذه الحاله هذه كتاثر على المردود ديالكم، سواء في الدراسه، سواء في العمل، سواء في العلاقات الشخصيه والعلاقات العمليه مع الناس، وحتى في المجتمع ككل. ولهذا كنصحكم انكم تحاولوا تبعدوا على الناس السلبيين، الناس المحبطين اللي كتبان لهم لا في اون نوار، اللي كيبان لهم كل شيء سلبي، كل شيء ما زوينش، الحياه كلها ما زويناش، بالعكس الحياه زوينه وفيها بزاف ديال الحوايج الايجابيين. الحياه ديالنا قد ما فيها السلبي فيها الايجابي، وعلاش ما نشوفوش على ان الايجابي اكثر من السلبي. في هذه الحاله هذه انكم كتزيدوا تطوروا من نفوسكم، كتحاولوا تحققوا الاحلام ديالكم، ان الطاقه الايجابيه كتخلي الانسان انه يكون مبدع ويكون انسان قادر يعطي بزاف. اي حاجه كيديرها كيقدر انه يشوف الحياه ويشوف الناس ويشوف كل شيء بطريقه زوينه. علاش؟ ان الانسان ضروري خاصو يحاول، ضروري كاين المشاكل في الحياه، ضروري كاين احباطات في الحياه، ولكن الانسان ضروري خاصو يحاول يجر عنده طاقه سلبيه. الا كنتي اليوم فاشل في شي حاجه، بالعكس نعاود نحاول مره على مره، اكيد غادي توصل، اكيد بالقدرات ديالك بقدره الله سبحانه وتعالى اكيد غادي توصل. ما يمكنش الانسان ما يوصلش الا بقى كيحاول. انك في المحاوله عندك ثقه في نفسك وثقه في الله سبحانه وتعالى انك واحد النهار غادي يوصل لديك الحاجه اللي انت كتمناها، برغم
الصعوبات، برغم اي حاجه تشوفها في الحياه ديالك، غير خاصك تبعد على الناس السلبيين، تبعدهم عليك، تقول انصرفي ايتها الارواح الشريره، يعني تبعد على الناس السلبيين. تحاول تفيقوا الصباح، دائما ملي تبغوا تفيقوا الصباح تفكروا بكل ما هو ايجابي، تحاولوا انكم تلغيوا العقل الباطن وتخليوا كل ما هو ايجابي في الدماغ ديالكم، وتحاولوا انكم تشوفوا الحياه بطريقه ايجابيه وبطريقه اللي هي زوينه. تحاولوا تبداو الصباح، تفيقوا الصباح، ديروا كل حاجه انتم كتعجبكم، كل حاجه انتم كتحسوا انكم غتعطيو فيها، كل حاجه غتخليكم نشيطين وايجابيين في الحياه ديالكم. ضروري تسدوا ودنيكم باش تقدروا توصلوا للاهداف ديالكم. قد ما سديتوا ودنيكم قد ما غادي توصلوا للاهداف ديالكم، لان السمع، حاسه السمع كتاثر في نفسيه الانسان. والناس السلبيين كيبقاو لوك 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 لوك، هذيك الحاجه اللي درتي ما زويناش، لا مثلا غادي دير شي بروجي، لا ما دير داك البروجي باغ اكزومبل الناس كلهم داروا، علاش انت بغيتي ديريه؟ علاش انت بغيتي مثلا، علاش انت بغيتي ديري، علاش انت بغيتي ديرو، يعني علاش باغيش انفيستي فيه، غاديش تنجح فيه بلاش علك صافي، الناس كلهم دايرينو بلا ما ديرو. هذه طريقه سلبيه، هذا تفكير سلبي. ما يمكنش تحطم واحد الانسان هو باغي يدير واحد الحاجه، هذاك تحطموا نفوسكم، ما يمكنش توصلوا الا كنتو دايرين بناس سلبيين. فمن الاحسن انكم تبعدوا عليكم الناس السلبيين، كما قلت لكم انصرف ايتها الارواح الشريره، تسدوا ودنيكم باش تقدروا توصلوا للهدف ديالكم. ضروري تحطوا قدامكم الهدف ديالكم، غادي تلقاو في الطريق، لان الطريق الحلال كتكون طريق صعبه شويه، غتلقاو قدامكم واحد العثرات، ولكن ما تخليوش ديك العثرات توقفكم، غادي تنقزوا داك الشوك، غادي توصلوا باذن الله، غادي تحققوا الاحلام ديالكم، غادي توصلوا باذن الله تعالى بفضل القدرات ديالكم. طبعا وفي نفس السياق غادي تكونوا مصاحبين مع ناس محبطين. كيف ما قلت لكم، الناس المحبطين اللي هما عندهم طاقه سلبيه، اللي كثر من الطاقه، حيت الطاقه السلبيه كتكون كثر من الطاقه الايجابيه. اذا تلاقى السالب مع الموجب، حتى في الرياضيات السالب مع الموجب كيعطينا سالب، ولهذا يتلاقوا الناس السلبيين مع الناس الايجابيين، اوتوماتيكمون غادي يحاولوا ياثروا عليكم بالطاقه السلبيه ديالهم، لان الطاقه السلبيه كتدخل عبر الاذن، يعني بطريقه السمع. فلهذا كتحاولوا انكم تنقصوا من المعنويات ديالكم. الناس المحبطين اخطر ناس، حتى حاجه ما كتعجبهم اصلا. كاين شي نوع ديال الناس حتى شي حاجه ما كتعجبهم، واخا تكون انسان بارفي، واخا تكون ما عرفت شنو كدير، واخا تكون كتصنع الصواريخ، غتبان لهم على انك انسان فاشل، داكشي اللي كدير ما عنده حتى شي علاقه. غيبقاو يحبطوك ويقول لك علاش درتي ديك الحاجه، علاش مثلا كتلبس الموف، علاش مثلا كتلبس الغوج، علاش مثلا كتلبس، يعني ناس محبطين، حتى حاجه ما كتعجبهم. مثلا اختاريتي تتعلم اللغات، اش غتستافد من اللغات؟ ما عندك ما دير بهم. مثلا غتقرا مثلا تشاينيز ولا جابانيز ولا اي لغه، ولا سبانيش ولا اي لغه كتعجبكم، غنبقاو يقول اش غتستافد كاع، وانت ديما كتلاقى مع الشينوا هنايا، اش غتستافد؟ ولكن انت باغيها. انا انسانه مرتاحه، انا باغا نقرا هذيك اللغه، انا باغا نطور من نفسي، باغا نزيد لقدام، باغا نشوف شي حاجه اللي نستمتع منها واللي نستافد منها. اشنو داخلك نتايا؟ دونك من الاحسن انكم تبعدوا من الناس المحبطين، فهما اكثر ناس كيأثروا عليكم، طيحوا من المعنويات ديالكم، كيوريكم على ان الحياه سوداء، وكل شيء في الحياه ما زوينش، والحياه ما كتستحقش انك تعيشها، واي حاجه غديرها غادي تفشل فيها، واي حاجه غادي تختارها ولا اي مشروع غادي تبدا فيه غادي تفشل فيه. وهذه طريقه تفكير خاطئه. وهاد الناس اللي محبطين يكونوا هما في الاصل ما حتى شي حاجه محققوها في الحياه ديالهم، لهذا كيبغيو ياثروا عليك، كيبغيو انفلونسيوك بشي حاجه اللي نتايا باغي ديرها وكتبان لك انك غادي توصل فيها. ولهذا بعد من هاد الناس وسدوا ودنيك كيف ما قلت لكم، وحطوا الهدف قدامكم وسيروا على بركه الله. من الاشياء اللي كاثروا علينا في الحياه ديالنا هو الخوف من المستقبل، ولا الخوف من خوض مغامره جديده. مثلا كتكون في شي خدمه كتولفها، كتبقى واحد المده طويله وكتجيك شي خدمه جديده، هذيك الخدمه غادي تعلم منها اكثر وغتخلص فيها اكثر وغادي تزيد فيها لقدام اكثر. شنو اللي كيمنعك؟ هو الخوف. كيسيطر عليك واحد النوع ديال الخوف كيخليك انك ما تدخلش في مغامره جديده، وكيخليك الخوف من التغيير، ولا الخوف من المستقبل، ولا الخوف من المجهول. خاصكم تعرفوا على المستقبل بيد الله، خاصك ضروري تغير من نفسك، ضروري تغير من المحيط ديالك باش توصل، باش تكون احسن من حسن الى احسن. ضروري ما يمكنش تبقى في الخدمه واحد نفس الخدمه حياتك كامله، فلهذا غتبقى في نفس البوزيسيون، ما غاديش تغير، ما غاديش تزيد لقدام، ما غاديش تحقق اهداف ديالك والاحلام ديالك. ولهذا خاصكم تغلبوا على الخوف اللي يكون عندنا. اي انسان يكون عنده واحد النسبه ديال الخوف، كتختلف من انسان الى اخر طبعا، لان كل واحد والشخصيه ديالو. خاصكم تحاولوا تغلبوا على الخوف ديالكم، تحاولوا انكم
يعني اون فوا تبان لكم شي اوبورتونيتي جديده ولا شي حاجه غادي نستافدوا منها، ما تخلوش الخوف يوقفكم. يعني افونسيو، سيروا لقدام، جربوا، لان التجارب كتعلم الانسان وكتقوي شخصيه الانسان وكتعلمك بزاف ديال الحوايج. الا بقيتي كتخاف من اي حاجه فغادي تبقى واقف في بلاصتك والخوف غادي يتغلب عليك وما غاديش تقدر توصل لداكشي اللي انت كتمنى، ما غاديش تقدر تحقق الاحلام ديالك. ان الخوف هو عدو الانسان، الخوف من المجهول، والمجهول انت اصلا ما عارفوش، خوف من المستقبل والمستقبل بيد الله، لا يعلم الغيب الا الله. علاش غادي تخاف من شي حاجه اللي هي بيد الله؟ انت توكل على الله، تغلب على الخوف ديالك. حاول دائما تكون مصاحب مع التغيير، لان التغيير هو اللي كيزيد من كيقوم شخصيه الانسان. والتغيير مزيان انك تغير الحياه ديالك وكتافونسي وكتزيد لقدام، كتعلم اشياء جديده. بحال انت في شي مغامره ولا مسافر في شي بلاصه، في شي غابه كبيره ولا في شي بلاصه، كتعلم كل نهار، كتفيق وكتعلم. كيفاش غادي تتعلم؟ هو بالمغامره وبالتجربه. التجربه هي اللي كتعلم الانسان وكتنمي القدرات ديالو، كتنمي التفكير ديالو، كتنمي حتى طريقه رؤيه الحياه وطريقه كيفاش طريقه ممارسه الحياه وطريقه التعامل مع المشاكل ومع متقلبات الحياه. ولهذا خاصكم تغلبوا على الخوف ديالكم، تحاولوا انكم يعني تغلبوا عليه. واذا كان عندكم شي حاجه التغيير الاحسن، ضروري انكم يعني توكلوا على الله وتغيروا من نفوسكم وتغيروا من الافكار ديالكم وتغيروا حتى من العمل ديالكم وتغيروا حتى من يعني شحال من واحد كيقرا شي حاجه ومثلا ما كيخدمش فيها، يقدر يغير الدومين ديالو. مثلا انا مثلا قريت الهندسه، نقدر ومن بعد قريت التجميل وطب الاعشاب، يعني نقدر نغير ونقرا اي حاجه اللي هي كنستفاد منها ولا اي حاجه اللي انا كتعجبني ونقدر نعطي فيها. ماشي بالضروره انني قريت الهندسه غادي نخدم بالهندسه، غادي نوصل بالهندسه، لا، يمكن نوصل بحاجه اخرى، يمكن ندير بروجي اخر ونوصل فيه. دونك دائما التغيير، ما تبقاوش شادين في حاجه وحده، وتكونوا فليكسيبل مع الحياه ومع التغيرات ديال الحياه. يعني تكونوا فليكسيبل، يعني كتسايروا التغيير وكتادابطوا مع التغيير. ما تخافوش من التغيير، بالعكس التغيير فهو في صالح الانسان، والتغيير من حسن الى احسن فهو طبعا في صالح الانسان. انك تغير الحياه ديالك كتولي احسن واحسن، كيولي يبان لك الحياه سهله، كتولي تغلب على مشاكل الحياه وكتزيد تافونسا وكتزيد تطور في العمل ديالك ولا في القرايه ديالك ولا في اي حاجه انت كديرها في الحياه ديالك. فلهذا كيف ما قلت لكم ما تخافوش، ما تخليوش الخوف يسيطر على الحياه ديالكم ونقص من القدرات ديالكم والمعنويات ديالكم. ما تخافوش من التغيير، فالتغيير الايجابي فهو في صالح الانسان وصالحنا كاملين باش نتغيروا وباش نوصلوا ان شاء الله. من بين الاشياء اللي كيأثروا علينا حنا وعلى النفسيه ديالنا هو اننا كنحاولوا نشوفوا غير العيوب ديالنا وكنكبروها. مثلا الانسان كيكون كتزاد في الوزن، كتبقى تقول واو انا زاديت في الوزن، واو، كتبقى كتكبر هذاك الموضوع. ولا مثلا سقطتي في شي كونكور، كتبقى تقول انا سقطت في هذا الكونكور، ما باقيش غادي نسقط، ما باقيش غادي نجرب مره اخرى في شي كونكور اخر. دونك كتقول انا انسان فاشل وكتحاول تكبر يعني كتحاول تكبر النقاط الضعف ديالك، كتحاول تكبرهم. بالعكس كنا نقدروا نخطئوا، تو الموند بو سو ترومبي. دونك اي انسان يقدر يخطئ، اي انسان يقدر. كنا عندنا عيوب، حتى شي واحد ما هو كامل، كنا نقدروا نخطئوا، كنا نقدروا يعني احنا ماشي آلهة وماشي انبياء وماشي رسل، احنا ناس عاديين، ناس خلقنا الله. كنا عندنا الخطا وعندنا الصواب. دونك الناس كنقدروا نخطئوا. دونك ما تبقاوش تكبروا العيوب ديالنا، كنا فينا عيوب، كنا ماشي ناس يعني سويين، ماشي كنا ناس يعني بارفي. دونك كنا عندنا واحد العيوب. دوك العيوب ما تبقاوش حاطين عينيكم غير على ديك العيوب، حاولوا تشوفوا الجانب الايجابي ديالكم. هذوك العيوب حتى هما الا تجمع انت فيهم مزيان يمكن تخرج منهم اشياء ايجابيه وتحول دوك العيوب الى طاقه ايجابيه. فلهذا ما تحاولوش انكم تكبروا من العيوب ديالكم وتضخموا العيوب ديالكم وتبقاو تهضروا دائما على العيوب ديالكم. تلاقيتوا معاه تقولوا العيوب ديالكم، مثلا تلاقيتي معاه تقولي انا فيا لا داعي. ما تحاولوش تكبروا العيوب ديالكم، ضروري تحاولوا انكم هذوك العيوب تحولوهم الى طاقه ايجابيه. اي حاجه عندكم، اي حاجه كتاثروا بها، حاولوا انكم تلعبوا معها وتادابطوا معها وتحولوا اي حاجه سلبيه لحاجه ايجابيه. هكا غادي تاقلموا مع الحياه ديالكم وتاقلموا حتى مع متغيرات الحياه وتاقلموا على بزاف الحوايج اللي غادي يأذيوكم. اي حاجه تأذيكم غادي تحولوها الى حاجه في صالحكم. ولهذا وقفوا انكم تنتقدوا نفوسكم وتقسيوا على نفوسكم وتقولوا دائما تقول انا فاشل، انا ما نقدرش ندير، انا ما يمكنش. كلنا كنقدروا نديروا واحد الحاجه وما
نقدروش نديروا واحد الحاجه، كنا خاصنا نجربوا من تجربه، غادي نتعلموا، نجرب اليوم ونجرب غدا ونجرب بعد غدا، اكيد غادي نوصل. وقفوا انكم تعاملوا مع نفوسكم بطريقه قاسيه وتنتقدوا نفوسكم بطريقه اللي جدا قاسيه، هكا غادي تكونوا كتدمروا انفسكم بنفوسكم، وحتى الناس غادي تخليهم يزعموا عليكم ويعطيهم واحد المجال فين حتى هما ياتاكيوكم، حتى هما ينتقدوكم انتقاد الغير البناء. فلهذا وقفوا انكم تنتقدوا نفوسكم، اي حاجه لبستوها، اي حاجه درتوها، حاولوا انكم تشوفوها بطريقه ايجابيه، اي خطوه عندكم في الراس او اي فكره عندكم في الراس ما غتنفذوها، ما تنتقدوش نفوسكم، حاولوا انكم تشوفوها بطريقه ايجابيه ونفذوا. ضروري انكم تاخذوا لا ديسيزيون، هي اللي كتخلي الانسان انه يوصل اشنو باغي، ولا ديسيزيون هي اللي كتخلي الانسان يشوف اشنو باغي وكيوقف على رجليه وكيوصل داكشي اللي هو باغي. ولهذا ما تبقاوش تنتقدوا نفوسكم بطريقه كبيره وما تحاولوش تقساو على نفوسكم، حاولوا انكم تبينوا الحوايج الزوينين فيكم. اكيد كنا فينا حوايج زوينين، هذوك الحوايج الزوينين غادي يعطيكم واحد الدافع ايجابي، واحد الدافع باش تزيدوا لقدام باش توقفوا على رجليكم من بعد اي عثره في الحياه، يعني اي عثرات في الحياه من بعد ما كتطيحوا، هذاك الشيء الزوين اللي فيكم، هذيك الطاقه الايجابيه اللي فيكم هي اللي غتخليكم توقفوا على رجليكم وتشوفوا القدام وتغيروا من نفوسكم. طبعا ملي كتكونوا عندكم كاع هاد الحوايج في الحياه ديالكم، فبالتالي كتاثر على النفسيه ديالكم، كتوليو ناس منعزلين. ما تحاولوش انكم تنعزلوا على الحياه وعلى المجتمع غير لانكم كتحسوا بالاحباط ولا كتحسوا بالطاقه السلبيه عندكم، لان الطاقه السلبيه كتاثر وكتدخل في اكتئاب. طبعا الاكتئاب كيدخل في العزله، والعزله فهي خطيره. العزله كتبقى تحس ان الحياه غاديه وانت جالس في بلاصتك وما كدير والو. حاولوا انكم تكونوا ناس اجتماعيين طبعا لواحد الحد، طبعا مزيان تكونوا ناس اجتماعيين محبين للحياه محبين للتغيير. ما تحاولوش انكم تنعزلوا على الحياه وتبقاو تفرجوا من بعيد، لا، حتى يكون عندي واحد الدور في الحياه، حتى يكون عندي واحد الاسم واحد لامباكت في الحياه، حتى انا عندي قدره انني نغير من نفسي ونغير حتى من الاخرين الى قدرت بطريقه ايجابيه، حتى انا نقدر نوصل ونقدر ندير اي حاجه. لهذا بعدوا على العزله، لان العزله هي الدمار الشامل للنفس، انك تدخل في اكتئاب، والاكتئاب كيبقى غادي ويكبر مع المده، ولا قدر الله كاين اللي كيوصل حتى للانتحار وكيمل من الحياه وما كيبقاش باغي يدير حتى شي حاجه. ولهذا حاولوا انكم تبعدوا من العزله، تعيشوا الحياه ديالكم، ومره كسروا الروتين وحاولوا ديروا شي حاجه اللي خارقه للعاده واللي خارج العاده، وما يهمكمش اراء الناس، ديروا شي حاجه اللي ترضيكم وترضي الله سبحانه وتعالى بغض النظر على اراء الناس. طبعا كيف ما قلت لكم في الاول، ما تحاولوش انكم تساعدوا الناس على حسابكم نتوما، لان اسعاد الناس ما يمكنش يكون على حساب النفس ديالكم. ما تحاولوش ترضيو شي حد على حساب نفوسكم. اي حاجه ضراتكم وقفوها، اي انسان ضركم باي طريقه ولو بالطاقه السلبيه بعدوا عليه. طبعا لان ما يمكنش تبقاو مع كاع الناس دائما، يعني الحياه كتغير، الناس كيتغيروا، الافكار كتغير، المبادئ كتغير، رؤيه الحياه كتغير. دونك ما يمكنش نبقى مع واحد الناس غير باش نرضيهم على حساب راسي وعلى حساب صحتي وعلى حساب نفسيتي، لا والف لا. انسان خاصو يوقف هاد الافعال هذه في حق نفسه، انكم غادي تدمروا نفوسكم وغادي تشوهوا نفوسكم بطريقه غير مباشره، غادي حتى الاخلاق ديالكم ما غاديش يبقاو هما نفسهم، المبادئ ديالكم ما غاديش يبقاو هما نفسهم، لانكم نتوما كتضغطوا على النفس ديالكم باش تساعدوا، باش على حساب ناس اخرين، باش تعطيو السعاده لناس اخرين. لا، خاصكم تساعدوا نفوسكم اول حاجه وتديوها في نفوسكم وتطوروا من نفوسكم بغض النظر الناس اشنو باغين، لان يعني ارضاء الناس غايه لا تدرك. وما تحاولوش اصلا ترضيو الناس، لا داعي انكم ترضيو الناس، ماشي خدمتكم ترضيو الناس، ماشي من الواجب عليكم ترضيو الناس، لا، من الواجب عليكم ترضيو نفوسكم ووالديكم والله سبحانه وتعالى. هادو اللي من الواجب عليكم. حق النفس ديالكم، يعني نفسكم عندها عليكم حق، ولهذا اتقوا الله في نفوسكم وحاولوا انكم يعني تعتنيوا بنفوسكم، وما تحاولوش انكم ترضيوا الناس على حساب نفوسكم كيف ما بغاو يكونوا. التضحيه ما كتكونش على حساب النفس، التضحيه نهائيا ما كتكونش على حساب النفس. ما تفهموش التضحيه والصبر غلط، لان التضحيه والصبر ما يكونش على حساب النفس ديالنا وعلى حساب المعاناه ديالنا وعلى حساب يعني اهداف ديالنا واحلام ديالنا. دونك نفكر في نفسي اولا عاد باش نفكر في الاخرين. التفكير في الناس ماشي حاجه خطا، ماشي انانيه، بالعكس فهو من الحق، يعني من حق نفسك عليك انك تفكر فيها وتحميها وتكون يعني
تكون انت بصحه جيده وتكون نفسيتك بصحه جيده. ولهذا حاولوا انكم تبتعدوا الناس السلبيين والناس المحبطين، وما تحاولوش انكم ترضيو الناس على حساب نفوسكم. كيف ما قلت لكم حاولوا تطبقوا هذه الاشياء، لان النفس ديالكم حتى هي كتاثر، والنفس اكثر حاجه الا تاثرت صعيب اننا نعاودوا نحيوها من جديد، لان المرض النفسي هو اصعب مرض يمكن يتصاب به اي انسان. دابا وصلنا لاخر الفيديو، كنتمنى ان هذه المعلومات اللي شاركت معكم تكون نالت الاعجاب ديالكم. دابا غادي نقول لكم بسلامه عليكم، تلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ومعلومه جديده كيف العاده. بسلامه عليكم.